قصيدته في مجال شعر الأطلال. قصيدة بعنوان أطلال العبرة. أي سعد دللت خطاك مفرقا، والدمع غلاب والدهر له القرح. حدا بأطلال ذكراه وصلة، هيما بعشق الجان رده الطرح. بثا لظفر الخلق في نفسه، عل ششن الوصل وخز آلمه الجرح. يهفو لروح خلاصا من تلبابه، أشبه بكبش الضحى حق الذبح. ليسير في دربه يلفت عنقه كلما طربت أذناه صيتا دو الصيح. تغشو فينة غمائم الطير حلقة، ترنو لطعمة حول وكرها الدوح. أخزا لبه بحمائم البلابل بسما، عن عذيبها شطى بادر الفتح. أم كان هلعا دون رغمة به، طغى لوالدها صغير الحمل سره البوح. وفي غشى الليل تقبل بلابله، برسائل الخفا تسر بمنام الروح. تالله قد عشق الحمائم كلها، منها ليهفو لبلبل زقزق بغناه السطح. ذكرا لمذاق رضابه سال له فاهه، لقلب حوى جريه المر جرعة القدح. سقاه شهدا لقديسه جوز البغى، فجحت جحافله رجفة السلح. ليهنأ في ربوة عشقا قرا عينه، لخليله البدر بغفله برز طلة السرح. فانزوى مترنحا يقسو أنينه، في قصي الكتم عميق ما دب نوحي. فتراه حالا تقسو الخلائق غلظة، أم له همم وصل الروح أم الصلح. فيا قلب ها هم سلف عاشق، فدعوه حيرا لجرابهم سؤل الوضح. لجرابهم صدأة تخبرك حالها، تيما بخصم كتلة أسى الصبح. جهزا حسامه خدعا لذاته، ما كان يخشاه روحا لخسر الفلح. فأصابه رمح المنى بغتة ليلى، أم قصد لمسيه صمم الجوح. غرقا في هائج الموج خطفا، لقتيل ما خالج الفقد له ربح. فذاك دربا وعرا قد حزوته جهدا، عدد لعدد يبغ قطعه ميل السرح. ما لي وخيل روضة وكباحها، لغمرها البزل فطر نسى ثورة الجمح. فسل مروضا حال وجد من الحوى، ما اللب للهزي وما له ثمر الطرح. ما فتئ يدنيه قربا له علا، طمعا لوفر سراب بزره النزح. ما خلج لنجيسة أطلق زفرة، ما خدع لب لدهر خطره السمح. إليك عني كبحك الله يا طللا لذكرى عذبة الفوح. فلكل جوف دواء بماء الغمر نهل، والقلب أسره العشق فدواه النضح. إليك وصيتي يا طيف الألي عبقا، أنا العليل لا أبحث لدائي الجنح. لأراودن خيلاءها الدهر مختملة، ما راع دهر بها سبابة الريح. فلتذكروني رويدا كلما هام أحدكم ذكرا لخيله من قبس عبرة السرح. وغدا ليأتي أحدهم من الحكا، فلتبرز الشمس ضيا بصغرها الضوحي.